عليكم، مرحبا بكم في قناتكم الإلكترونية الوطنية ديزاد. فصل الصيف هو فصل تكثر فيه بزاف السياحة. اليوم نزلنا للشارع الجزائري باش نشوفوا الشعب وين يفضل يجوز العطلة تاعو، إذا في الجزائر ولا خارج الجزائر. تابعوا معنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. عرفنا بنفسك. جمال من الأربعة. وين تحب تجوز les vacances تاع الصيف تاعك؟ انا اختي نقول لك الصح، préférer Alger. تسمى تبريفيري Alger على تروح لتونس ولا تروح المروك ولا؟ اه، ونحب الجزائر انا اختي، من نروح ما يحقروني، ما يقولوا لي كدا ولا كدا. كاين بزاف راحوا تونس وكي جاو شتموهم ومع المعاملة تاعهم ماشي من ولات مساكن tellement ما عندهاش دراهم، ما تخرجش من الدار، تحكم climatiseur وتبقى عايشين غير بالخبز والحليب. واش من السياحة اللي يروح؟ رانا في ازمة ماليه. هذه كما يقولوا نعم المال الصالح للرجل الصالح، والصحابة كانوا مرفين، ابو بكر الصديق، عثمان بن عفان، عبيده بن الجراح، يعني كاع الصحابه، يعني نعم المال الصالح للرجل. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول، عمر بن الخطاب يقول لو كان جاء الفقر عبد لقتلته. يعني رانا في ازمة ماليه هذه، ما عندنا حتى سياحة. وفي بلادك وين البلايص يعني الشابين اللي تقدر تحوس فيهم؟ اه، نحب بلادي كاع شابه partout، كاين وهران، كاين بجايه، كاين تيموشنت، كاين مستغانم، كاين واش يعجبك فيهم؟ يعني البحر؟ يعجبني كلش، يعجبوني العيبات، تعجبني البحر، تعجبني كلش، يعني في بلادي اختي. ماذا بك تقعد في بلادك خير. c'est normal، في بلادي وراسي مرفوع، خير من نروح بلاد الناس وراسي يجي واحد يقول لك كذا ولا كذا. انا رحت تونس 2003 سبوني، ما نكذبش عليك، قالوا تزيرهم فيهم فيهم. تسمى ماذا بك تجوز في بلادك. c'est normal، ما يحبوناش اختي، ما يحبوناش، يحبوا دراهمنا. و même temps كي نجوزو هنا للبحر الاقتصاد تاعنا يطلع، دراهم اللي راح نديهم لتونس ولا اسبانيا نديهم هنا في الجزائر investir، ايه منا فينا، من زيتنا دقيقنا. السلام عليكم. والعطله هذه تاع الصيف مليحه، لازم نجوزوها في بلادنا خير من بلاد الناس. كاين اللي يقول لك روح لتونس، كاين اللي يقول لك هكذا. بلادنا مليحه، كاين بلايص مليحة ثاني شباب. وين البلايص هادو الشابين اللي تحب تجوز فيهم في بلادك؟ كاين في القاله، كاين في بجاية. ما يعجبك البحر تاعهم؟ ايه، يعجبني البحر، بجاية مليحه، الاخر نابل القاله مليحه، ça va bien، antique الاخر انتيك. تسمى تقول بلي بلادنا ثاني فيها سياحة تقدر تحوس فيها. الله يبارك، نقدر نحوس فيها ولا حتى نروح لتونس انا. إيه؟ je préfère انا نحوس في بلادي خير من بلاد الناس هكذا، وان شاء الله يدومها، وان شاء الله نخلطوا لهم القلته. ان شاء الله، يعطيك الصحة، صح. كان جات السياحة هنا في الجزائر ما يروحوش الناس لتونس اختي، فهمت؟ السياحة في تونس راني معاك اختي، 5 ملايين 6 ملايين تجوزي vacances شباب. هنا في l'Algérie ما كان سياحة اختي، وزادوا قتلوها. تي تروحي السياحة حبابك تحطي جيجل ولا سكيكدا ولا اي بلاصة هنا في الجزائر، غير تدخل يشوفوك براني، قلعه سعيدة 20 mille، واحد تفطري ماشي. ما كاش سياحة اختي، يكذب عليك اللي يقول لك السياحة. مادام la capitale تغلق 8 تاع الليل ما كاش سياحة اختي، لازم. تسمى راك تقول بلي تونس خير منهم في السياحة. bien sûr اختي العزيزه. في واش خير؟ في كلش، في كلش اختي. تونس اختي العزيزة 8 تاع الليل 9 زاهيه اختي، وكلش رخيص اختي العزيزة. انا في عوض ما نجوز vacances في بلادي ب 10 ملايين même pas سمانه، نجوزو في تونس 10 ملايين شهر، parce que قتلوها السياحة اختي، ما كان سياحة. مادام la capitale تاع l'Algérie complet، la grande capitale اختي، عيب تغلق على 8 تاع الليل اختي، كلش مغلوق. لا لا لا، هذا ما كان اختي. مشاهدينا الكرام، نتلاقاو في موعد لاحق بموضوع جديد. اشتركوا معنا في القناة باش يلحقكم جديد.